إخواني أخواتي، السلام عليكم، أرحب بكم في حلقة جديدة من سلسلة الوصفات الشعبية لعلاج الأمراض المستعصية. هذه وصفة لعلاج الشخير. بزاف ديال الناس كيقتلك بالشخير، ما تنعس حداه. يعني هذه الوصفة هذه مجربة. الأعشاب يعني فيها أذان الدب. هذه أعشاب تستعمل مفردة ليس مركبة، فقط أريد أن ذكر الأعشاب كلها. أذان الدب، هذه الأشباء يعني تفيد في علاج الشخير. الفارسيون نبات مهم لعلاج هذا المشكل. الإفطار حتى هو يستعمل في علاج يعني الشخير. عرق السوس، إلا أن عرق السوس مشكله أنه يرفع من ضغط الدم. الناس اللي عندهم ضغط الدم كيلعب ولا كيطلع، يمنع عنهم منعا كليا استعمال نبات العرقسوس، أنه يرفع ضغط الدم بشكل يعني رهيب. هذا كل شيء إخواني أخواتي، والسلام عليكم.